يلا نرسم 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 يا نرسم هيك هيك. انا فنان رسم، فنان رسم، انا فنان رسم. إيه مش عجباني. ليش ملان هذا؟ خليه خليه. يلا نرسم نرسم. ولاد انا فنان رسم، فنان رسم انا. ها ارسمكم، هيدا ارسمكم. هاي وجه، هاي شفتك شفتك. ها وجه هيك. إيه زبطتش زبطتش معي زبطتش. وملان ملان. حط على الارض مش مشكلة، على الارض على الارض، فيش حد شايف. ارسم يا فنان ارسم، فيش حد شايف. هاي ارسم وجه، هاي شعر. ايه الشعر مش حلو، الشعر مش حلو. عندك هيك ارسمكم. ها هيك، ايوه عن عن شوي انت. وش هيك هيك. مش حلو مش حلو. هيك تمام هيك هيك. خلص الورق معي، ايش اسوي؟ هدور على كمان ورق، راح ادور كمان ورق، راح ادور على كمان ورق. فرجيك. كيف بكبوا اوساخ على الارض هيك؟ فيش سطل زبالة فيش؟ ايش في هون؟ ايه هتخطفوني وهاد كمان وهاد. كل هاد فن هيك عمل؟ أنا بفرجيك يا فوني. كمان نايم أحسن وأحسن. أنا بفرجيك يا فوني. خلاص خلاص روحوا عني نم. خلص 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 خلص، ابعد عني ابعد عني. ولاد ولاد يا ولاد، اكتبوا لي بالتعليقات ليش بحال الدبان، ليش بحال الدبان، اكتبوا لي بالتعليقات عشان انا اعرف، عشان اخر مره اعملها. طيب و like و subscribe. طيب يلا يلا bye bye.